تقدمي معايا هاد الكيك كتحليه لرمضان، يصلح للسحور الرمضاني. تابعي معايا الفيديو. بالنسبة للطبقة الاولى غادي نحتاج واحد البيضة، نصف كاس ديال سكر سنيده، sachet ديال ال vanille، ربع كاس ديال الزيت، والعصير البرتقال. مقادير بالتفصيل قناتي مطبخ رقيه. ضفت الدقيق الخميره وجبت هذا ال moule اللي كيكون زجاجي، درت الخليط ديالنا دخلته الفران. الطبقة الثانية الحليب ال flan، ودرت النشا، خلطت كلشي على البارد وعلى نار مهيله حتى عقد ليا، وضفت الحليب المركز المحلى ودرته من الفوق ديال الكيك ديالنا، ما سقيتها ما والو. ومن بعد غادي ندوز باش نحضروا الطبقة الثالثة اللي كتحتوي على عصير البرتقال، النشا، نكهة البرتقال على نار مهيله. قبل غادي ندير ال flan هذا اللي كيكون شينوا صافي. من بعد ما عقد ليا كنديرو من فوق ديال الطبقة ديالي، كنقدمها على هذا الشكل، كنقطعها وكنزينها. التزيين كيبقى اختياري. كنتمنى يعجبكم الفيديو وشكرا بزاف على.